السلام عليكم خوتنا احبابنا، مرحبا بكم في فيديو جديد. صحة رمضانكم، صحة شريبتكم. رانا لهنا عند Good مودا، محطم الاسعار. لهنا جاب لكم سلعه العيد. Imagine خوتي العزاز، كاين لاكوست original، كاين تريكو تاع 100,000، تاع 200,000، les ensembles تاع 350 اللي ما راح تلقاهم حتى في بلاصة بالسعر هذا. خوتي العزاز، رانا لهنا في كاليتوسا بالرحال ولاية عنابه. مرحبا بكم، رانا في عمارات شاوش ما كاينش Good مودا لهنا في الكاليتوسا. مرحبا بكم خوتي، نحييكم اينما كنتم ونخش على خويا محمد ن présenter لكم حاجة حاجة. خلونا commentaire شباب، partagez، ورمضان كريم على الجميع والسلام عليكم. السلام عليكم. واش محمد، وش لاباس عليك؟ خوتنا صحة فطوركم، رمضان كريم ان شاء الله. على الجميع ان شاء الله. توحشناكم. توحشناكم وطولنا عليكم. في المحل تاع كريتوسا عمارات شاوش، اول محل تاعنا normalement قديم، ما كاش اللي ما يعرفوش. نخدموا توصيل، سومه معقوله، سلعه باهيه الله يبارك. انا نقول لها ارض، سومه ارض. انا والله ما نحب نقولها، بس كاين الناس ياسر يتنشعوا، واحد يبدا منا واحد من خويا، كل واحد ربي يعينه، كل تاجر ربي يعينه. انا les clients تاعي راهم يعرفوا والحمد لله. نروح نعطيكم شوية سلعه. ابدا لي خاطر العزاز كما قلت لكم. باش تحب نبدا؟ البا 150، ابدا لي بلا راس. انا خويا les ensembles تاع الترك خويا راهم دايرين حاله. كاين العراس. اتفرج، tissu coton، قول عليها local، قول عليها تاع la Chine. لا لا، سلعه. تاع الترك خوتي من الاخر. فيها trois couleurs، حاجة باهيه. 350 اليوم مفاجاة مش normal، ensemble. 2X. هاولي كلها. هذا الحانوت خاطي عليه يعجبني parce que multi-service. عندك لاكوست original كاين، عندك les ensembles 350 كاين، les ensembles تاع 550 كاين. Commande نجيبوها لك، تعجبك حاجة commandيها نجيبوها لك. هيا خلاص. شمه خفيفة وعقل. ايوا هذه هما les ensembles باري 300. هذه تاع الطرق خاوتي كاملة، كاينه ال PSG ثاني ها. ايوا هذه 350,000. 350. ايوا كده. هذه السلعة كاينه في سيدي عاشور قبل. من تاع les Hongrois. والاوبو هذيك. لاصق في اوبو Good مودا. كاينه هنايا في الكاليتوسا. الله يبارك. عندك هذه تاع la Chine. ايوا اعطيني prix تاعها من الاخر. هذه كانت دير 450، هاي 400,000، راه ندير 400. ها les modèles تاعها. ايوا. الموديل تاعها الفوق كامل. PSG هذو بكل مارسي. هذه نقول تاع la Chine، عندك هذه تاع الطرق تاعنا تاع local. ايوا. السلام عليكم. صح. الكادي 250. الكادي 250. والكبيرة؟ والكبيرة 300. 300. هذه مفروغ منها. مفروغ. كاين تريكو تاع la Chine. بلا ما نحكي، وهذا الكول. تاع la Chine. دوك نروحوا لل côté الاخر مش normal. سامحوني والله ما نقدر نقول لكم سمتو، كي تجيو تشوفوه. ايوا. كاين تريكو تاع 100000. كيف كيف 100,000. هذا 100,000. كيما كاين كاين. أيوة. هذا نعطي لهم سلعه ما نهضروش. ما نقدرش. هذاك c'est bon حبس. والله. منها c'est bon، يجي لهنا وتشوف سلعه باللي vraiment نضيفه. هذاك نخشوا العالم الاخر اللي هي في حانة الاخرى او لاصق فينا، هذا عالم اخر، autre monde. كاين ليت. Training. فيها les couleurs. روبو تيان بكل انواع خاطر العزاز. هذا ثاني كيف كيف 150. 150 فيه ثاني كيف كيف 150. 150. 150. عندك l'ensemble زاكي دور تشوف l'ensemble. أيوة. فوقاني هذا. ثلاث صغار الكاضي. هذاك دار 290. 290. تيان اللي يجي في راسك كاين. الاخر غير الاواخر. شوف PSG زاكي شوف. الله يبارك. صدقني. هذه 350. هذه 350. لا نذكرها. هذه خالتي tissu قوة. هذه شوف نعطيك واحد المعلومة برك، هذه نهار السبت عشية ان شاء الله عندي فيها quatre couleurs و les ensembles تاع 350 راه ما تحبسش. ما تحبسش من هنا للصيف. انا راني ندور حاجة خفيفة راهي ما تحبسش. قال لك شمو روح. عندك القمجه. بكل. كيف كيف على بعضها 220. عندك السروال هذا ربي يحفظك صروان عندنا من قداه قداه. السروال راهو كاين، شوف نبداو بهذا، هذا اللي كان 250. ايوا 200 كاين تاع 200,000. دوك نروحوا لهم واحدة واحدة. دوك. المهم فيه ياسر des modèles، ارواح شوف داير. ايوا. كاين السروال هذا اللي قليل وين تلقاه. D'accord. واش حكايته هذا؟ هذا في ال simple. هذا سروال في ال simple mais ما كانش، قليل قليل وين تلقاه، سروال نظيف. الناس اللي تلبس ال simple ناس كبار منا سروال. نعم. فيه ياسر les modèles مستحيل تنعتهم كامل. الله يبارك. كيف كيف. الناس الكبار. حاجة نظيفه. حاجة. 250. ايوا. مطواب. ما شاء الله. bon، نرجع لكم مفاجاة الباع، واش السراول بقوه. كاين سروال، كاين ياسر سروال كاين. إيه، تشوفوا لاروين نجيكم بدو بشوي بشوي، نطلعوا بشوي. أروح زين والله، عندك تريكو تاع les couleurs هذا. الكود تاع la Chine كيف كيف. هذا كان الكود. داير 200، نديرو 150. 150، هذه l'original. هذه. ما نهضروش الاسم، c'est bon، تعرفوه، تمسح يا من الاخر. التاليه. التاليه. هذه الاخر partout دير 34. شحال هنا؟ نحن 400 الف وربع. من الاخر. عندك غير بيت. اتفرج، لارويت لارويت. trois couleurs، troisième couleur مازال ما جبدناهاش. الله يبارك. بارطاجيو الفيديو خاوتي، بارطاجيو جميع واحد تعرفوا في عنابه، بارطاجيو. قدام زكي تشوف مالبورو. شوف تيان اللي يخرج رانا معاه. الله. اسمع بلا ما تحسي، اسمع تيان كاين، رانا معاه. اتفرج زيد. خلينا من تريكو. أزرز. نقول تريكو هذا. احكم، هذا هو تاعي انا نشتيه. هذا بلغ. والله غير هذا مش مزكي في شرعتي، والله صدقني غير فخامه. فخ. هذا التريكو فخامة صح. شوري فيه noir. وكي نقول لك من ال S deux X هذا. لباس. هذا deux X تاعو تلبس 3 X عادي رايح. هاك تشوف. الله يبارك. كاين في شامال، كاين North Face الفوق في الكابانا. اوه، هذاك اللي عجبو محمد، عشق فيه. طيب شيكا، اتفرج ال noir، اتفرج ال noir. كاين سلعة، كاين. شو ال noir؟ Champion ثاني. شو Champion؟ Champion ب les couleurs خاوتي، مرحبا بكم. عندي سلعه اللي هنا كيما راهي. في 10. كاينه في سيدي 10. التوصيل كان حابس الله غالب، mais دوك ان شاء الله من السبت نروح راح نديماري. كاينه واحد النقطة برك هنا، كاين واحد الجمعيات داروا واحد كيما نقولوا واحد التبرع تاع خير. حمله، كيفاش راح نسميها؟ عمل تبرعي. 60 60 يتيم. 60 يتيم. راحت لي الهضره. كسوة 60 يتيم. صدقوني صدقوني صدقوني، غير راسي يحبس، راسي يحبس. يجيك واحد والله ما يسعاش ليلة يقول لك وراه الصندوق تاع الاخر، حاب نتبرع. مانيش انا اللي درتها نتبرع ولا انا خاطي، انا ساهمت معاهم بطريقة بيني وبين ربي، هذيك ما نحكيهاش. الناس جاو وساهموا وربي يبارك، بارك الله فيهم. رانا فتنا 30 واحد الحمد لله. الحمد لله. يعني نشكرهم، انا جاي هنا نشكر المحسنين، كثر خيركم ويرحم والديكم وربي يقبل عليكم وان شاء الله. واللي يحب يجي يتبرع يقدر يجي. احنا رانا مدايرينها، احنا مازال كاينه. انا جاتني جمعية من عنابه وحدهم 60 يتيم وحدهم، قالوا لك اخويا احنا نجيو ساعدنا في السومه. سلام. انا سومه مانيش راح نساعدكم، انا براسني ما تشري من logiciel. من الاخر. صدقني براسني ما تروح تاع اليتيم هذه ما تحكيش. وأجرك عليها. على الله. والله لا يكثر لا ولا يخير. ما نقص من مالي صدقه. خويا انا عشت وشفت، انا تعاونت، انا عاونتني الناس، ربي اللي يعلم، كثر خيرهم ويرحم والديهم. انا ماذا بيا اللي يقدر يعاون الحانوت تاعنا اللي فيه بالرحال، اللي فيه سلعه تاع نساء والولاد. قد مرحبا مرة. بخوتي. مرحبا بكم خوتي. غدوة عندنا سلعه جديدة ان شاء الله. بإذن الله. نعرضوها عندكم، سلعه من نوع خاص ما نحكيوش عليها في الحانوت. مفاجاة غدوه بربش. غدوه في الليل فيديو عالمي في السلعة تاع الولاد الصغار، هذيك نقدروا نقولوا عليها ارض. أرض. ارض. والسلام عليكم خالتي ومرحبا بكم، صحة رمضان. وصحة رمضانكم وموتوا عليكم. والسلام عليكم.